السلام عليكم ومرحبا بكم في une nouvelle vidéo في لا سيري ديالكم à chaque tenue son histoire اللي كتهتم باللبس البلدي. واليوم ان شاء الله غتشوفوا معايا واحد اللبسه اللي كانت عندنا واللي عندها une longue histoire و des idées جداد اللي خرجت من هاد اللبسه ديالي جوج لبسات très à la mode برونشي في هادشي اللي خارج واللي طوندونس في البلدي. كانت تكشيطه ورديتها جوج ديال لي كارطون. Vous verrez avec moi بقاو تبعوني حتى الاخر باش تشوفوا tous les détails. هادي en fait une tulle كانت جابتها ليا ما ميغ. هي دوري، انا درتها تحت لو بيج باش تبان جوست لا تول كيفاش دايره. لي دوري لي مانيفيك زوينه بهاد لي فلور اي تو، عجبتني بزاف، كتجي ستيل ديال لي روب اي تو. هاد لا تول صوبتها درت تحت منها ان لامي برونز، حيت هي فيها شويه هنا بحال واحد القرفي. هو كيبان لينا ما كيبانش فريمون، المهم فيها واحد القرفي شي شويه، المهم جا مع هذاك لو لامي برونز. تول كانت كامله تكشيطه، يعني من الفوق لتحت تكشيطه بلديه نورمال. صوبتها بهاد الفتاحي هما اللي هاد السواقه اللي كتكون هكا لا دونتيل اللي كتجي بالعقاد كتجي دوفون، وكانت كبيره على هكا، كانت مازال طويله. فيها ان اوت موديل انا غنوريها لكم ديجا ملبوسه قديمه عندي في اون فوتو فو فيري. دابا فيت لبستها واحد دو فوا جو بونس، باغ لا سويت طلعت ليا فراسي ولا كيبان ليا داك هاد لا تول هكذا فيها هادوك خارجين بزاف مابقاوش عاجبيني، جاتني شي شويه بحال ولا داك لو ستيل ديمودي. لو برونز هو بحال تحت منها طلع ليا فراتي ولات كتبان. مهم هكاك لي مونش كانوا غاديين كيعراضوا ليجيرمون باش ما نضيعش لا تول لانها كانت شير وزوينه عزيزه عليا بزاف. اشنو درت انا غنوريكم جوستومون شنو درت. كيفاش شنو درت كيف ما قلنا، خديت هاد لا تول ان اوت تيسو اللي هو ان ساتان دو شيز اللي واقف. حيت لا تول اون فيت ما خصهاش ان ساتان دو سوا اللي كيكون ليجي ما كيبينهاش، خصها شي توب واقف شي شويه باش كيوقفها، كيوقف لا تول ما كتبقاش طايحه بزاف، كتجي مزيانه. فيت خديت هاد لو ساتان ان بلون كاسي اللي كيجي مع لو دوري زوين بزاف، لو بلون كاسي ولا لو بلون كاريمون. انا خديته شويه كاسي كيجي مع لو دوري زوين. حيت كاريمون بدلت هذيك، حيت لو دوسو حيتو كاريمون جو لي اليميني. الفوقاني هذا فاش خديته شفتو درت هاد لا تول بحال اون جوب، ما درتهاش كاريمون من الفوق لتحت خليتها ملبوسه، ميم الفوق ديال اللبسه ديال هاد الكافتون يعني اش كيقولوا لها الدفينه. رديتها غير اون جوب جات بلو مودرن. وهادو اللي قلت لكم كانوا كبار، هاد الشبكه اللي كانت كبيره ها هي كيفاش كانت بحال هكذا. هادي بلوس هادي وفوي هذا بلوس هذا كان كولي. هادي هي لا تول الاصليه، وريتها لكم ديجا في لا فوتو، كانت هكذا كولي. انا خديتها خدمت قطعت كاريمون بوحدي باش يجي داكشي مقاد، يعني ما عطيتوش الخياط، قطعتها كامله بوحديتي. حيدت هاد لا دونتيل واستعملتها في التحتاني كوم فو فوايي، ولات بحال زواق المعلم. خدمتها هنا لصقتها ما هبطتهاش كاريمون حتى لتحت، لان هاد لو ستيل الي اوسي على مود بحال هكذا، هنا ما هبطش حتى لتحت كاريمون فوايي، ولات بحال يلاه il dépasse لو جنو. كتجي حسن من هابطه كاريمون حتى لتحت. كاينه في دي موديل اللي مخرجينهم دي ستيليس بيان سور كونيو اي تو. انا خديت منها هاد جو مسوي انسبيري،
خديت منها هذا. جو لي كولي سور لو كارطون كيف ما شفتوا من لو كول كاريمون حتى لهنايا لتحت. خديت لي مونش غلفتهم بلي مونش اللي كانوا عندي قدام بلا تول نيت. خليت لو تيسو الثاني وغلفته بلا تول بلوس هاد لو دو. خديت هاد لا فلور قطعتها من اون تول اللي شاطت ليا اللي كانت في الدوني جوستومون كوم فو فوايي. قطعتها وتلصقت بوحدها. هذا ما فوقوش لا تول يعني غير توب لا تول خدمناها غير جوب ولصقتها هنا في لو دو. اي اون فيت ça a donné ça comme vous voyez. هذا لو ديغيير ديالها. اي فوالا ولات عندنا الوغ une nouvelle tenue. La ceinture, je vais vous la montrer tout de suite. هي هذه. نحيد كاريمون جو بونس بزاف باش تبان لكم. لا سانتور هذا التيسو التحتاني ديالها هو التيسو ديال الكافتون اللي شريت ساتان دوشيز اون بلون كاسي. خدمت فيه هادي سي اون دي بوند كيتباعوا واجدين. هادو راه ماشي كل فلور بوحديتها. هاد لي موت فيه هادو ايت سون كولي كاريمون هما بيناتهم خويطات كولي كيتباع لو متر يعني فصلتو ناتي باردون فوالا شريتو لو متر. شريت هاد لو مورسو انا عبرت على لا سانتور ديالي وصافي. الا كولي سي هاد لا دونتيل بوحدها ما كانتش ما فيهاش هاد لي ستراس. انا اللي خديتهم خديت فيهم هاد لو جون و ان موف اللي داير بحال هكا. علاش خديت هاد لي كولور؟ حيت كاينين هنا جوستومون جو في لابروشي. كاينين هنا كاين جوستومون هاد لو موف وهاد لو جون يعني كاينين فلاتول دوريجين خارجين معاها. هاد لي دو كولور خديتهم تانا ودرتهم هنا. وخديت هاد لي بوتيت بيير تا هما في دو كولور و دو ماشي قد هادو بلو غراند ليجيرمون كو هاد الاخرين اللي اون جون كلير. هادو فحال ان جون ان بو فونسي. غادي نحاسيه. علاش؟ لانه داخل ديجا عندي في الخياطه الاولى اللي كانت عندي في البونز بقى داخل هنا. ما كانش يمكن لي نحيد هاد السنينات وهاد الشيء اللي كان داخل في الخياطه بقى. هاد الشيء علاش جيتي اوبليجي باش ندخل عاوتاني هاد اللون هكذا كامل. دخلته عاوتاني في هاد الصفيفه جديده. الاولى كانت صفيفه عريضه كانت بلوتو ماشي صفيفه المرمى تسمى وي جو بونس المرمى. المهم راه شفتوا لو موديل. دابا نحاول نقربها لكم. درت هنا ضفيره رقيقه بزاف كتجي زوينه موديرن. ودرت العقاد 3 3 اون دوري اي اون كامل. سي بون سي تو سكيا. ولات اون نوفيل توني كاريمون كيف ما كتشوفوا. غنوريكم دي فوتو اللي لابساها فيهم. vous me dites qu'est-ce que vous pensez. sinon il y a aussi معاش كنلبسوها سوا مع هاد لي شوسور لي دوري بحال طافين حتى هما فوالا. سوا كنلبسها مع هاد لي صوندال اللي حتى هما دوري طافي. ما كنبغيش نشري داك الدوري الصفر بزاف ما صافي با جولي وما كيجيوش مع كلشي. جو بريفير هادو سوا هاد لي شوسور هادو اللي حتى هما بحال اون فيت افي فيلور شي شويه هما ماشي كوير. فيهم هاد لو دوري هكا بحال مديلافي كيجيو زوينين. ensuite كوم فولار الناس اللي كيديروا لو فولار. المهم انا في الحضوريتو جو مي با د فولار الصراحه مي الناس اللي كيديروا لو فولار جو بروبوز هاد لي دو موديل. سوا هاد
le foulard en mousseline, les rayés un blanc cassé les bhal الارض ديال اللبسه ou un beige ou un marron clair. Vous voyez, j'ai différents de rayés qui j'ai différents على داك لو لامي اللي كله كي غير هكذا كيبان ما كيجيوش زوين. هذا جا زوين بزاف. Voilà. Soit la deuxième proposition qui est justement un lami. Je pense à Cartier اللي عطا طافي شويه باش ما يجيش حتى هو صفر بزاف. هاد لو كارتي كيجي مزيان. هادو لا مارك غوزيي ديال باريس. لي دو زوينين سون ان تو بتي بو شير. واش كيحسبوهم شي 250 جو بونس. بالنسبه للناس جو سي با واش نبدا نقول لكم لي بري و لي مارك ولا سي با لا بين. Vous me dites les commentaires qu'est-ce que vous pensez. C'est la même marque Rosier. كيعجبني لو تيسو ديالهم زوين بزاف. لا موسلين لامي في كلشي زوين ماشي بحال لي زوطر هذا كيجيو شويه كيكون لامي اللي واقف وما زوينش. ولينا لابسين تكشيطه جديده اللي دوزت بها كاريمون السابع ديال ولدي فاش درت له هاد لي روتوش. Je l'ai refait plutôt, je l'ai retapé. عطات تكشيطه كاريمون جديده. وغادي تشوفوا معايا ان شاء الله هادي ملبوسه في دي فوتو اللي كانوا ديجا عندي. Vous allez les voir tout de suite. الوغ هاد اللبسه اللي عاودت رديتها تكشيطه جديده واللي عاودت ليها لا تول ديالها بقفطان اخر. اشنو درت بالتحتاني ديالها؟ التحتاني هو هذا كان لامي في لو روز كويفر شويه. هو هذا اللي كدير لتحت واللي شفتوه في لي فوتو الاولين ديال كيفاش كانت التكشيطه الاصليه قديمه. راه ماشي قديمه، المهم راه ملبوسه مره ولا دو فوا. اون فيت كيبقى الواحد كيحضر مع لي ميم جون هذا ما كيبغيش يبقى يعاود في نفس لا توني اللي تلبست مره كتحط. شي علاش فكرت ليها في هاد لاستيوس. الوغ التحتاني هو هذا. شريت ليه لو فيلور في هاد لا كولور ان بلو نوي. اي فوالا صوبتو هكذا بالتنبات. فوالا بور ما مير. هذا هو القفطان الاصلي اللي ما كان فيه والو، كانت فيه السفيفه بون اوتر كولور بالقرفي ودوري. حيدتها كاريمون. عاود ليا هاد الضفيره في هاد لو ستيل مع زواق المعلم هكذا. لي مانش درت فيهم هاد لي بتيت بوند جاو زالين بالطرز. فوالا و لي زيمرود هذا الجوهر بالبلو نوي وباللون ديال الارض. اي فوالا هاد الرشيمه كيفاش جات في الصدر. فوالا كما كنشوفوا درتها في هاد الكوتي وفي هذا ودرت نفس الرشمه هنا اون با فوق لا جوبلي اون فيلور ولكن بلي كولور ا لانفير. يعني هنا غالب هاد لو كويفر هاد لا كولور كويفر والبلو نوي قليل. باغ كونطخ هنا في الفوق في الصدر غالب البلو نوي والكويفر قليل باش يبان بيان سور فوق التيسو. الوغ وهابطه كامله كيف ما قلنا بزواق المعلم. جات تري شيك. ما مير جات زوينه بزاف ملبوسه مودرن صافي جون. وما ضاعش ليا بيان سور هاد التحتاني اللي انا حيدته من اللبسه ديالي. سي ان لامي لي زوين كنت خديتو 450 درهم من الشمال. ما كيكونوا التواب ناقصين شويه على هنا. اي فوالا لا توني ديالنا كيفاش جات. درت لهم هاد الشميرات. لا سانتور هي هادي.
de la façon بحال هاد les bandes اللي في les manches le même style. Alors إلا عجبوكم les deux nouvelles tenues اللي خرجت من التكشيطة الأولى وإلا عجبوكم هاد les idées ديالي اللي خدمت بهم هاد لي نوفو موديل من اللبسه اللي كانت ديجا عندنا n'oubliez pas de liker والناس الجداد ما تنساوش ديروا ابوني وما تنساوش بارطاجيو وديروا لي دي كومونتير بيان سور بور m'encourager باش تعاونوني ندير نعطي بلوس de moi-même je fournis plus de travail et à la prochaine inchallah merci